انا نقول لك كم شوفير دخته دو اسمع ده الحومه اسمع تغسل المواعن ما رانيش مليحه يا دكتور لا قاعده في القهوه ولا حاجه ما تعجبو ما رياش مع اصحابي سامع بيبيش ما تضحكيليش هكذا يا قدام الناس واش قلت لك على هاد الضحكه انت يا وجه الشر من هاد زوج تبيك باش تربح شنو تبان ليش قلت ضربك جنه على بالك ايوه